السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير حبايبي واخواتي طلاب الثانوية العامة. اغلب المشاكل اللي اتقالت في الكومنتات هنحلها بكل بساطة. هناخد كل مشكلة، هتكلم في كل فيديو عن مشكلة واحدة، بحيث الفيديو يكون 3 4 دقايق. هنزل لكم كل مثلا هيبقوا 5 فيديوهات، فهيبقوا على مدار 5 ايام. انا عايز ابدأ معاكم على طول، مش عايز اضيع وقت عشان وقتكم طبعا. هتكلم النهارده او في الفيديو ده عن مشكله النوم وحل مشكله النوم. من اكبر مشاكل، واغلب الكومنتات كلها بتتكلم عن ازاي انا بنام كتير. يا دكتور انا بنام 8 ساعات وفوق ال 8 ساعات. يا دكتور بصحى وبحتاج ان انا انام تاني الظهر، ببقى نايم 8 ساعات وبحتاج ان انا انام تاني الظهر. ببقى في عز المذاكره وبلاقيت نفسي فصلت، فبقوم انام، بقول انا هعمل ايلوله 10 دقايق تلت ساعه بالكتير، الاقي نفسي سحبت لساعه وساعه ونص. فالمشكلة فين؟ ودي أغلب المشاكل اللي بتبوظ نظام نومك. رقم واحد المشاكل النفسية والقلق والتوتر والقلق، الاسترس اللي انت حاطه على نفسك وحاطه على مخك وحاطه على حالتك الجسدية والنفسية. فالمشاكل دي كلها بتسبب خمول في المخ، وبتخليك دايما في حاجة انك تنام، وبتهرب من المشاكل النفسية والقلق ده بحجة النوم، او مش بحجة النوم، بتهرب، جسمك بيهرب من الكلام ده بالنوم. مرة واحدة بتلاقي مخك فصل، مرة واحدة بتلاقي نفسك جسمك انا مش قادر حتى ارفع القلم، لا انا محتاج انام. لا انت مش محتاج تنام، انت المشاكل النفسيه دي هي اللي سببت في جسمك وفي مخك الكلام ده. طب احنا نحل المشكله دي ازاي؟ وطبعا ده من رحمه ربنا علينا، ان الواحد لما يكون مخنوق جسمه بيلجأ للنوم. ولكن ازاي نحل المشاكل النفسيه دي؟ ان احنا ما نفكرش كتير في المستقبل، وما نفكرش كتير وما نندمش كتير على الماضي. احنا نفكر في الوقت اللي معانا، في الساعه اللي في ايدينا، في الدقيقه اللي احنا فيها. نحاول نقدم كل اللي في ايدينا دلوقتي. انا دلوقتي اللي بيخليني ابقى كئيب وبيخليني ابقى متوتر ان انا بفكر في المستقبل، برسم كتير سيناريوهات للمستقبل. مخي اصلا مش فاضي يذاكر دلوقتي، لا هو مخي سابق الوقت بسبب تفكيري في المستقبل. طب ابطل ده ازاي؟ ذاكر بصوت عالي، ذاكر بصوت عالي قوي، يعني ذاكر بصوت يخلي الدوشه اللي في دماغك دي تسكت تماما. ودي كانت المشكله الاولى. والمشكله الثانيه اللي ممكن تبوظ نظام نوم اي حد، الا وهي المشاكل الصحيه، مشاكل في القلب، مشاكل في الرئه، مشاكل في الغده الدرقيه، الكلام ده كله. ولكن انتوا ان شاء الله ما فيش حد فيكم عنده مشاكل صحيه زي كده. ولكن برضو اللي ممكن يسبب مشاكل صحيه هي المشاكل في الاكل، ان انت مش ظابط اكلك قوي، اما بتتقل اما اصلا ما بتاكلش، وده طبعا مشكله كبيره جدا. ودي المشكله الثالثه اللي احنا نتكلم عنها، الا وهي النظام الغذائي او التغذيه الغير صحيحه. ان انت اما ما بتاكلش خالص، اما بتاكل زياده عن اللزوم. بتاكل زياده عن اللزوم، اول ما بتاكل انت جسمك بيحتاج استراحه عشان انت تقلت بطنك، فالدم كله بيروح للبطن عشان يهضم. في وظيفه او في مهمه دلوقتي، الدم كله انسحب من المخ وانسحب من جسمك كله، فانت مش قادر حتى تركز. وبعد كده بيروح يهضم الاكل اللي انت اكلته، فبالتالي بتخش في دوامه نوم. دي ان انت بتزود في الاكل. فطبعا ما تزودش في الاكل، خفف اكل شويه. قسم وجباتك، بدل ما تاكل الوجبه دي على مره واحده وهوبا تنام، لا كلها على 3 4 مرات. المشكله الثانيه ان انت ما بتاكلش خالص، وده طبعا مشكله كبيره جدا. انت مفيش طاقه في جسمك، مفيش اي تي بي اصلا عشان مخك يشتغل ويذاكر معاك وتذاكر بقوه او تبقى فاهم اللي انت بتذاكره. فالمشكله دي ان انت لازم تاكل وتغذى صح. فدي كانت المشكله الثالثه، الا وهي المشاكل التغذيه الغير صحيحه. المشكله الرابعه واللي عند اغلبنا، الا وهي الكافيين او المشاريب زي القهوه والشاي والكلام ده كله. احنا من كتر ما جسمنا اتملى بالكافيين، ما عادش فارق معاه انك شربت قهوه او شربت شاي او ما شربتش اصلا. انت جسمك اصلا مشبع بالكافيين، فانت عمال تديله زياده فما فيش نتيجه، فبقيت بتشرب كوبايه القهوه من هنا وتقوم تنام من هنا على طول. فالمشكله دي نحلها ازاي؟ هنخفف الكافيين، هنشرب بالعقل او بالمنطق شويه. بالكتير قوي في اليوم هو كوبايتين قهوه. لو انت مثلا عشان لسه في بدايه تظبيط نومك وعايز تقاوم شويه النوم، ممكن تشرب 3 كوبايات قهوه، وده اقصى حد في اليوم. بس انا عايز انوه في حته القهوه دي جدا. ان انت لو مفيش من جواك قوه او عزيمه انك هتتغلب على النوم، فالقهوه فعلا مش هتفرق. حتى لو انت جسمك بيفرق مع القهوه ولسه جسمك مش مليان كافيين وما بتشربش قهوه اصلا، فالنوم بالنسبه للكافيين حل المشكله دي ان انت تبقى واثق ان انت هتتغلب على الكلام ده. والمشكله الخامسه واللي هروح لها دلوقتي، الا وهي الكسل او النوم الكسل.
نوم الكسل ده انت بتبقى بتذاكر وبعد مثلا ساعه ساعه ونص حسيت انك عايز تنام، لا انت مش عايز تنام، انت فصلت. قوم بس اوصل للصاله، اشرب بق ميه او اتوضى وتعالى كمل مذاكره. فالنوم ده بقى، النوم الكسلي ده مشكله كبيره جدا محدش واخد باله منها، وانا سمعت عنها بودكاستات كبيره وعلم كبير جدا لا حصر له، ولكن انا حبيت اختصرها على السريع. ان انت حل المشكله دي ان انت تقوم بس تتحرك من مكانك، تعمل اي نشاط غير النشاط اللي انت بتقوم بيه في الوقت الحالي. المشكله الاخيره الا وهي تظبيط الساعه البيولوجيه. انت مظبط جسمك عن ان دايما جسمك بتيجي من الدرس تبقى كسلان شويه فبتنام، فده تلغي الحته دي. رقم 2، غير مكان مذاكرتك. لو مكان مذاكرتك على السرير فدي مصيبه كبيره جدا، او لو حتى مكان مذاكرتك قدام السرير، انت في وشك السرير فانت دايما بتذاكر وانت عينك كده على السرير، ده عامل حفاز ان هو يخليك كافي ان هو يخليك تقوم تنام. وبس كده. انا هتكلم عن مشاكل تانية كتير، انا يعني حابب اختصر الفيديوهات، فانتظر ان شاء الله. انا كل يوم هنزل فيديو، والله حابب اتكلم كلام كتير جدا، ولكن ان شاء الله انزل كل يوم فيديو بحيث ما انزلش فيديوهات طويله. واتمنى يكون الفيديو يكون فاتكم، وما تنساش الاشتراك، وما تنساش تبعت الفيديو لصاحبك اللي بيعاني برضو من النوم، ما تنساش تصلي على النبي، وما تنساش ان كل حاجه بايد ربنا. وبس كده، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، بحبكم في الله وربنا هيكرمكم ان شاء الله.